حمزة هذا بملعبهم خاووا على شواربهم، خاووا على شوارب نشجعهم. لكن هذا ريال مدريد من حق الاتحاد، من حق دي بروين وويلكر، من حق كل اللي شجعوا ضدنا على شوارب البرشلوني. على الريال لك برا السيتي، لكم برا، لكم انتم ساقطين السيتي برا والساقطين يشجعوكم برا. يا باكر هاي تهددون بباكر مشيت 4 ورايحين الويمبلي وسلم عليكم ديمبلي ولكم شلتوا 6 السداسية. راح ناخذ سداسية، سداسية من باريس اخذتوها. هذا سيتي ريال مدريد، احنا هلا مدريد، هلا مدريد. على شواربك يا الجمهور المجاني المنتظر بساعة بيش هسه، هاي على شواربك، هاي على شاربك خاوة. ريال مدريد تاج راسك، دومك تشجع ضدنا ودومنا نلعب ال 45 على راسك وراس الخصوم وعلى راس جوارديولا والسيتي ونشجع السيتي. هاي على شواربكم برا برا يا اتحاد. هذا يا جحيم الاتحاد، هذا يا جوارديولا، هذا يا دي بروين، هذا يا ويلكر، هذا يا فودين، هذا يا هالاند الما نازل. لك بابا احنا الريال، لك بدون فينيسيوس هسه طلع، بدون رودريجو، لك بمن حضر باي كان. برا السيتي، برا السيتي، برا الجمهور المجاني، خاووا على شواربكم. لكن البارحه ديمبلي لعب ال 45 على روسكم، واليوم منتظرين نخسر من ذول العارات. لكن ذول عندهم واحد دوري ابطال بالتواسي واحنا عندنا 14. هاي هي، هذا النهائي خذناه على شواربكم. هاي اللعبه النهائيه بعد ماكو، ما نريد ال 15، احنا عندنا 14. المزامط على هاي اللعبه على شواربكم.